أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يمكن متابعتكم لي على مدونة مصابيح الدجى. كما نلاحظ هذه هي المدونة، فيها تقريبا مواضيع متنوعة: صيانة مكيفات الانفرتر وهندسة التكييف والتبريد، فلاشات عن التكييف، كتب صيانة المكيفات والغسالات والثلاجات. يعني ممكن الاستفادة من هذه القناة. يعني أرجو أنكم تشتركوا في القناة المتابعة على الضغط على هذا الزر ووضع البريد الإلكتروني لتلقي إشعارات عن طريق أي جديد في المدونة. كما لاحظ بعدما تمت عملية اللحام بشكل ممتاز، هنا قمنا بلحام أصفر والبودرة. لاحظ هذا هو مدخل الكوندنسر وهذا هو مخرج. قمنا بفك ماسورة تبع اللي كانت هنا في الجنب، فك الفلتر. قمنا بلحام فولف شرادر تعبية. قمنا بفتح من أجل التأكد من عدم وجود انسداد، لأن هذا اللحام الأصفر يدخل بين النحاس وهذا ويحدث انسداد. فلما تشغل الثلاجة بالفريون يشتغل برودة شوية وبعدين يحدث انسداد ويكون على هذا المستوى. فقمت أول شيء بلحام، هذا هو أول شيء. شغلت الكمبروسر واداني الهواء هنا مظبوط. قمت بحبس المخرج من هنا والتأكد من التهريب، يعني بالرغوة كما اللي هنا هذه، يعني وضع رغوة، تأكد من التهريب. وبعدين قمت تاني بلحام هذا الثاني وقمت بفتح من هنا عشان أتأكد بأن الهواء يخرج من الكوندنسر. فشغلت الكمبروسر فخرج الهواء من هنا بقوة، فقمت بتسكيره من هذا الجنب وقمت بمعاينة اللحام كيف مظبوط تمام، ما في تهريب ما في أي شيء. الآن هذا هو كل شيء بالنسبة للحامات التي تمت بالنسبة لتغيير الشبك. كما نلاحظ هذا هو الشبك. الآن بالليل أقوم بتصوير بالليل، فأرجو أن تكون الصورة واضحة إن شاء الله. الآن سنقوم بعملية الفاكيوم. سنركب الظرف، وعن طريق عملية الفاكيوم سنتأكد من بعد اشتغال الفاكيوم لمدة تقريبا ربع ساعة أو نصف ساعة، سنتأكد هل هناك تهريب على مستوى المواسير. هنسقط بدأت عملية الفاكيوم. الآن سنتركه يشتغل تقريبا حدود نصف ساعة حتى يشفط الهواء الموجود في الدارة عشان لا يسوي لنا انسداد على مستوى الفلتر الحبيبات وإزالة الرطوبة من الدارة بالنسبة للكمبروسر حتى لا ينحرق النف. هذا كل شيء معاودة بعد عملية الغسل. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة.